السلام عليكم المرضيات والمرضيين. باش تكمل الفرحة ديال العيد، توب هاوس دارت لكم des promotions زوينين وجات لكم سلعه زوينة باش توجدوا الطابله ديال العيد ان شاء الله بالصحة والسلامه. اجيو معايا نوريكم les promotions وبقاو معايا نوريكم سلعه جديدة اللي دخلات. مرحبا بكم. Voilà mes chères، donc les promotions غادي يبداو بهاد les plateaux اللي كتشوفوا. Alors donc هاد البلاطو هذا كيهز 12 الكاس وبراد، كيدير 130 درهم، دابا promotion غادي يبقى ب 99 درهم. هانتوما كتشوفوا راه ثقيل وزوين بالمرايه، شي حاجة ديال la Turquie de très bonne qualité، 99 درهم. والكبير ديالو كما كتشوفوا، voilà راه كبير vraiment، كيهز جوج برارد و 14 الكاس، 160 درهم، غادي يبقى 150 درهم، 150 درهم بنات الخير. Sinon كيمشيو معاهم هاد جوج صوينيات عندهم نفس ال motif كما كتشوفوا، هادو بجوجهم normalement 140 درهم، donc promotion غادي يبقاو لكم 120 درهم بجوجهم. الصوينيات كيجيو فيهم الحلوة باش كتجي الحطيطه ديالنا متيوله وزويونه كما كتشوفوا، حتى هما عندهم الرجيلات وراه الشكل ديالهم بحالو بحال البلاطو باش تجي الحطيطه متيوله. Donc ال plateau 99 درهم، ها هو كتشوفوا فيه راه كبير، كيهز براد و 12 الكاس، والكبير ديالو ديال جوج برارد 150 درهم. والصوينيات ديالهم باش تكملوا التاويل ديال الطابله ديالكم 120 درهم بجوجهم. عندي هاد le modèle حتى هو نفس الثمن. Donc هذا بلاطو داير، شوفوا الشكل ديالو، voilà بالرجيلات والمرايه وشي حاجة زوينة وتقيقله مخدوم مزيان. Donc هذا 99 درهم. الكبير ديالو ها هو انا كنبان فيه، donc 150 درهم. كيمشيو معاه هاد الصوينيات ديالو، حتى هما نفس ال modèle ovale بجوجهم، شوف شحال حلوين فنين بجوجهم، 120 درهم. تستفيهم الحلوة ان شاء الله بالصحة والسلامه. كاينين هاد الطباصل ديال نحطوا فيهم رغايف، بغرير، كيكه، اي حاجه. Donc هادو ثلاثة 60 درهم، donc le prix ديالهم غادي يوليو 50 درهم، ثلاثة ب50 درهم، فيهم الكبير والصغير والمتوسط. مرحبا بكم. Sinon بالنسبة les modèles ديال الكيسان، ها هما راه مازالين عندنا disponibles. هادو راه كيسان في الحجم ديال كاس العنبه، كيصلحوا للقهوة والحليب. Donc 12 الكاس كيبقى ب 100 درهم. Voilà، وهاد les modèles déjà عندي متوفرين. هذا زويون، هذا زواقه زويونه. Donc هادو كيبقاو ب 70 درهم بنات الخير. انا غادي نوريكم الزواقه باش اللي بغات شي حاجة تسكريني وتصيفط ليا ال modèle. Donc هادو ب 70 درهم. كاين هاد الموديل حتى هو، كاين هذا ديال الريشة في الحجم الصغير، كاين هذاك فيه النقيطات حتى هو زويون. هادو حتى هما راهم 70 درهم. هاد الكيسان حتى هما la qualité ديال الزاج زويونه. Donc هادو 70 درهم، هادو حتى همايا 70 درهم. بالنسبة لهاد le modèle بنات الخير، هذا كيبقى ب 80 درهم. هاد la décoration indienne كما كتشوفوا، هادو كويسات كبيبرين الحجم ديال كاس العنبه. وهاد le modèle حتى هويا 80 درهم. وبالنسبة للوان عندي هاد le modèle حتى هو ب 80 درهم، وباقي عندي واحد الموديل انا غادي نصورو ونصيفطو لكم في les photos. زليفات ديال ال flan، ديال la salade de fruits، ديال اي حاجة حطينا فيهم simple عاديين ديال voilà transparents ديال الزاج. Normalement هادو اربعة الباكيات ب 50 درهم. Alors بالمناسبة ديال عيد الفطر ان شاء الله اللي جاي، غادي تاخذوا اربعة الباكيات وغادي تزيدكم توب هاوس الباكيه الخامسة فابور ب 50 درهم. Donc اربعة ديال الباكيات وحده فابور ب 50 درهم. كاينين هاد الكيسان ديال العصير ولا ديال الماء، الشكل ديالهم diamant. Donc هادو 6 ب 45 درهم. La marque لاف معروفة ب la qualité ديالها. وكاين هادو حتى هما كيصلحوا للعصير ولا الماء، حتى هما 6 ب 45 درهم. Alors عندي هاد le modèle حتى هو زويون بالرجيله. Donc هادو 6 ب 50 درهم، 6 ب 50 درهم. وكاين هاد le modèle، هادو 12 ب 70 درهم، 12 ب 70 درهم. وكاين هاد le modèle ديال الكيسان، هذا راه simple عادي ديال الاستعمال اليومي. Donc هادو. كتاخذوا 18 الكاس ب 60 درهم، 18 الكاس يعني ثلاثة الباكيات ديال 6 ب 60 درهم. مرحبا بكم. كما عودتكم توب هاوس، ديما الجديد والسلعه النقيقيه. donc دخلت لكم هاد ال présentoir نديرو فيه الحلوة ديال العيد ان شاء الله. donc فيه ثلاثة ديال الطبقات، هذا راه ديال الجلد وهنايا الخدمة ديال المعلم، شي حاجة de très bonne qualité ديال فاس، ما كتكحلش، كتبقى في هاد اللوين ديالها. donc هنا نديرو التمر معمر ولا نديرو الشوكولا et après نستفو الحلوة ديالنا، ولا عمرنا هاد الزاز وديناه العجوزة ديالنا ولا الحمات ديالنا، يا سلام، غادي تولي number 1 عندها. donc هاد الخير كيبقى ب 120 درهم، 2400 ريال فقط. شوفوا لي هاد الزاز المغطي عاوتاني. donc هادو les voiles ديال البلاطويات غزالين بال Cartier. donc كاين هاد le modèle وكاين هاد زين صافي، هاد le modèle ديال الجليجه حتى هو زويون. donc هاد les voiles كما كتشوفوا ديال les plateaux كيبقاو ب 79 درهم فقط، اي 79 درهم. مرحبا بكم بنات الخير. donc هذا البلاطو شوفوا ليا ديال 150 درهم، شحال غزال، والله الا الفن. كيسان ديال 70 درهم، البرارد حتى هما ثمن مناسب، 160 درهم و 150 درهم. وهانتيا متوله المائدة ديالك. هذا اللي دايرة هنا راه chemin de table، هانتوما chemin de table en simili cuir كيدير 100 درهم، فيه 1 متر 40. دابا غادي نوريكم les nappes اللي دخلنا حتى همايا، بقاو معايا. voilà mes chères، donc هادو هما les nappes ديال simili cuir اللي وجدت لكم. عندي هاد الزواقه ديال التاج en doré، هذا فيه 1 متر 40 على 1 متر 40. عندي هذا حتى هو غزال ديال الجليجه في ال blanc cassé. عندي هذا، شو هذا فنه، الزواقه هي اللي خرجت tendance هذا العام ديال الورقه. كاين هذا Cartier حتى هو زويون، هانتوما بالشاشيه في الجناب. انا نحل لكم شي واحد باش تشوفوا كيفاش داير. هذا حتى هو يا Cartier، هذا في ال top. شوف، voilà mes chères، donc هانتوما كتشوفوا la nappe فيه كيجيو فيه خمسة ديال الزواقات في الوسط وربعه في الجناب، شي حاجة de très bonne qualité، الخدمة زوينه، تستاهل وجهكم وتستاهل الطابله ديال العيد. donc شويشيات في الجناب. donc le prix ديال هاد les nappes c'est à 220، 220 درهم. donc هادو هما les cache-plateaux اللي قدرت نوفر لكم. donc هذه الزواقه ديال تيقولوا لي هذه الجليجه. كاينه هاد le modèle حتى هوايا، راه فيه ستة ديال السريبتات وهذاك ديال البراد وال cache-plateau. وعندي هاد le modèle حتى هوايا. donc هادو بنات الخير هم فقط 69 درهم. مرحبا بكم.